الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ناخدو ان اوتر موديل ديال لي فاكتور، نحاولوا نجاوبوا عليه بسرعة، ولكن اللي كيهمنا هو نشوفوا دي نوفوز اوبيراسيون. دونك سيليكسيوني وناخدو بطريقة أخرى إلا بغينا نديرو الكوادغياج اي لاغيير بلون. دونك يمكن نمشي غير لو مينو ديالي. دونك عندي هنا بوردور انتيريور او لا الكوادغياج توت لي بوردور. اولا يمكن لي ناخد لا كولور، نختار مثلا هاد لا كولور فير ايشاب، وغنمشي ناخد باغ اكزومبل كوادغياج. دونك انا كوادغياج اون فير، ويمكن لي نبدل حتى البوردور ديالي او لا لو ستيل ديال لي تري. دونك لي تري بهاد لو ستيل اون غرا، وعاد نرجع مرة أخرى ونختار توت لي بوردور. إذا كنختار لو ستيل وكنختار الكولور، عاد يمكن لي نشوازي الكوادغياج. دونك نلاحظوا جو سيليكسيون وغنمشي فيغ، ناخدو مثلا كولور. دونك كولور باش تبان ليا لو روج، دونك ما عطانيش لا كولور روج. جو كليك، يمكن لي نمشي نختار مرة أخرى le style ديال لو تري. دونك لو تري افيك دوبل لين، وغنمشي نختار عاد الكوادغياج توت لي بوردور، اي فوالا عطانا توت لي بوردور. دو ميم بالنسبه لاغيير بلون، يمكن لي ناخد غير من هاد البوطون. دونك عندي هنا كولور دو رومبليساج، ونختار لا كولور اللي بغيت. مثلا لا كولور، الا اختاريت لا كولور نوار، اذا خاص عندي ليكريتور خاصها تكون بالبيض. نختار مثلا نوار ونمشي فيغ بوليس، وغنختار هاد لا كولور بيض او الاصفر او لا اون كولور اللي هي منسجمه مع بيان سور لو نوار. فوالا. اي ابخي كيفاش نحسبوا طو دو روميز؟ ناخدو اون كونديسيون. هنا لا كونديسيون نديرو على لو بري unitaire et la quantité. إلا كان لو بري unitaire فوا لا كونتيتي مثلا كتر من 2000، غيكون عندي طو الغوميز إيتيكالا 5%، سينو 0%. دونك غنجي لهنا إيتيكال لا كونتيتي فوا سي با إيتيكال. دونك مي قلنا غادي نسيليكسيون هاد لا كاز، وغنمشي لفونكسيون وغنختار لا فونكسيون سي اي اوكي. دونك سي la quantité fois le prix unitaire. Alors, le test logique على la quantité fois prix unitaire إلا كانوا كبر من 2000 شنو غيكون عندي 5% par exemple. Donc on a une valeur ديال de remise, sinon pas de remise, ça veut dire 0%. Je clique sur entrée وغادي نلقى 10 fois 50 سي 500 راها ما واصلاش 2000. et نجليسي جوسكا لا فان غادي نلقاو دي فالور اللي فيهم 5%، ونرجع كلشي اون بورسونتاج. دونك عندي كاين 0 كاين 5 et les 0. pour la valeur ديال لا remise, c'est la quantité fois le prix unitaire fois le taux. donc c'est normal est égal la quantité multiplié fois le prix unitaire multiplié fois le taux. باش نشوفوا القيمه ديال الرميز هنا غيكون عندي 0، وبالنسبه اللي فيهم طو دو روميز 5% غادي نلقاو une valeur de remise. Voilà. Voilà. Le prix d'achat, c'est la quantité fois le prix unitaire moins la remise. Donc, le prix d'achat, c'est la quantité l'ishrina fois le, le prix unitaire, الثمن ديال كل وحدة bien sûr ناقص داك القيمة ديال لا روميز باش شرا لو كليون. دونك عطاه لنا اون بورسونتاج ماشي اشكال، نرجعوهم ابخي اون يعني دي فالور سون بورسونتاج. دونك غنجي لهنا ديجا عندي هنا بورسونتاج، وعندي هنا سيباراتور، يا اما سيباراتور دو ميليي او عطانا دونك 500 فيها 3 كاركتر. عندي هنا 2000 جوج بعيده على 249. بغينا نحطوهم دي نيميرو عاديين، دونك بوطون دروا جو سيليكسيوني بيان سور بوطون دروا فورما دو سيلول، وغنمشي النومبر غنقولو ستوندار او لا سو فورم دو نومبر باش يعطينا دو فالور ابخي لا فيرغول، وغادي يحيدنا سيباراتور دي ميليي.
soldo format cellule قلنا nombre هنا نخليوها ستاندار فوالا séparateur de milliers ما بقاوش. Prix de vente c'est le prix d'achat plus le prix d'achat par exemple fois واحد الثمن اللي بغينا نربحو مثلا est égal le prix d'achat زائد le prix d'achat une autre fois multiplié fois بغينا نربحو مثلا 15% او لا 20% مثلا او لا 22% يمكن نكتبها وغادي يعطينا واحد الثمن ديال دونك شرينا ان برودوي ب 500 خصنا نبيعوه ب 610 اي ميم شوز بالنسبه لي زوطخ. وطبعا لو مونطون غيكون لو مونطون دو بينيفيس دونك هنا بينيفيس يا اما ما كتبناهاش او ما بانش دونك هذا الثمن ديال الربح دونك مونطون بينيفيس مونطون دو بينيفيس من بعد غادي نقادو يا اما نكتبوه سور دو لين او لا تو سامبلومون جو غليس باش تبان ليا هاد لا سيلول ديالي. مونطون دو بينيفيس ايت ايغال بري دو فونت موان بري داشا باش نشوفو شحال القيمه ديال الربح 110 وكاين جوسكا بيان سور 396. بغينا دو فالور ابري لا فيرغول راه ديجا سيليكسيوني وغنقولو هنا كاين اجوتي وكاين بيان سور ريدوير دونك غنخليو دو فالور ابري لا فيرغول. يمكن نابليكي على هادو نفس l'opération. Je clique sur la touche F4 parce que la dernière opération il y a deux valeurs après la virgule. Le prix d'achat je sélectionne la touche F4. La remise je sélectionne la touche F4. Les taux de remise نخليهم ولا بغينا نخليو اخرين هكذا سي بون. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.